أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. هو الله الذي لا إله إلا هو. إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. يا رحمن اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا رحيم ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا ملك أنت الملك لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك. اللهم اغفر لي. يا سلام أنت السلام ومنك السلام. تباركت يا ذا الجلال والإكرام. يا مؤمن آمن روعاتنا يا مهيمن. أذهب عني الهم والحزن. يا عزيز اغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. يا جبار اغفر لي وارحمني واجبرني واهدني وارزقني. يا متكبر أهل الثناء وأهل الكبرياء والمجد. يا خالق ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. يا بارئ أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق وذراء وبراء. يا مفوض حسنت خلقي فحسن خلقي. يا غفار اغفر لي ذنبي كله دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. يا قهار أعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. يا وهاب هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا رزاق ارزقنا وأنت خير الرازقين. افتح أقفال قلوبنا بذكرك. يا عليم أسألك علما نافعا. يا قابض لا باسط لما قبض. يا باسط لا قابض لما بسط. يا خافض لا رافع لمن خفض. يا رافع لا خافض. يا رافع لا خافض لمن رفعت. يا معز أكرمنا ولا تهنا. يا مذل أعوذ بك من القلة والذلة. يا سميع تقبل منا إنك أنت السميع العليم. يا بصير اجعل سريرتي خيرا من علانيتي
واجعل علانيتي صالحة. يا حكم أسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لي خيرا. يا عدل يا عدل لا تجعلنا مع القوم الظالمين. يا لطيف الطف لي في تيسير كل عسير. يا خبير إنك تعلم سري وعلانيتي فاقبل معذرتي. يا حليم زيني بالعلم وأغنني بالحلم. يا عظيم أعوذ بك من الشر كله. يا غفور إني ظلمت نفسي فاغفر لي. يا شكور أسألك من فضلك العظيم. يا علي ألحقني بالرفيق الأعلى. يا كبير اجعلني في عيني صغيرا وفي أعين الناس كبيرا. يا حفيظ أكرمني بالتقى وجملني بالعافية. يا مقيت طيب لي كسبي وقنعني بما رزقتني. يا حسيب حاسبني حسابا يسيرا. يا جليل أعوذ بك منك جل وجهك. يا كريم أسألك من الخير كله. يا رقيب أقبل بقلبي إلى دينك. يا مجيب أجب دعوتي وثبت حجتي. يا واسع وسع لي في داري. يا حكيم هب لي حكما. يا ودود أسألك حبك وحب من يحبك. يا مجيد أتمم علينا نعمتك من فضلك. يا باعث قني عذابك يوم تبعث عبادك. يا شهيد استر عوراتنا. يا حق أنت الحق ووعدك الحق. يا وكيل حسبنا الله ونعم الوكيل. يا قوي إني ضعيف فقو في رضاك ضعفي. يا متين ثبت قلبي على دينك. يا ولي أنت ولي في الدنيا والآخرة. توفني مسلما وألحقني بالصالحين. يا حميد لك الحمد كالذي تقول وخيرا مما نقول. يا محصي أحسن عاقبتنا في الأمور كلها. يا مبدئ يا عظيم المن ويا مبدئ النعم قبل استحقاقها. يا معيد أصلح لي آخرتي التي فيها معادي. يا محيي
أحيني ما كانت الحياة خيرا لي. يا مميت اجعل خير أيامي يوم ألقاك. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. يا واجد أعوذ بك من الفقر. يا ماجد أعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق يوم القيامة. يا واحد لا إله إلا أنت سبحانك. يا أحد لا إله إلا أنت وحدك. يا صمد وفقني لما تحب وترضى. يا قادر لا تعذبني فإنك علي قادر. يا مقتدر لا حول ولا قوة إلا بك. يا مقدم يا مؤخر اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت. أنت المقدم وأنت المؤخر. يا أول أنت الأول فليس قبلك شيء. يا آخر أنت الآخر فليس بعدك شيء. يا ظاهر أنت الظاهر فليس فوقك شيء. يا باطن أنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. يا والي وجهت وجهي إليك وفوضت أمري إليك. يا متعالي تباركت ربنا وتعاليت. يا بر توفنا مع الأبرار. يا تواب تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا منتقم أعوذ بعفوك من نقمتك. يا عفو إنك عفو تحب العفو فاعف عني. يا رؤوف لا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. يا ذا الجلال والإكرام أسألك الرضا بالقضاء وبرد العيش بعد الموت ولذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك. يا مقسط أعوذ بك أن أظلم أو أظلم. يا جامع ألف بين قلوبنا. يا غني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. يا مغني أغنني بفضلك عمن سواك. يا مانع لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت. يا ضار أعوذ بك من ضراء مضرة ومن فتنة مضلة
يا نافع انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني. يا نور أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا هادي اهدنا الصراط المستقيم. يا بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. يا باقي اجعل حبك أحب الأشياء إلي. يا وارث لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. يا رشيد ألهمني رشدي وأعذني من شر نفسي. يا صبور أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا
اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وعبادك الصالحون. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين وقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا دينا إلا قضيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا عيبا إلا سترته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حقا إلا استخرجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مانع لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت. يا ضار أعوذ بك من ضراء مضرة ومن فتنة مضلة. يا نافع انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني. يا نور أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا هادي اهدنا الصراط المستقيم. يا بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. يا باقي
اجعل حبك أحب الأشياء إلي يا وارث لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين يا رشيد ألهمني رشدي وأعذني من شر نفسي يا صبور أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم
ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وعبادك الصالحون. ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وعبادك الصالحون. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين وقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا دينا إلا قضيته ولا ضالا إلا هديته ولا عدوا إلا خذلته ولا جاهلا إلا علمته ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته ولا ولدا إلا أصلحته ولا عيبا إلا سترته ولا عسيرا إلا يسرته ولا حقا إلا استخرجته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين.